حلقة اليوم بيكون فيها حماس، بيكون فيها إنجازات وأرقام قياسية سواء عربيا أو عالميا. أقوى القنوات العربية والعالمية تبث من وين؟ قطر فازت بالتنظيم على مين؟ طب خذ رقم قياسي عن هذا البرنامج. ايش برنامج تحدي المعلومات؟ تحدي المعلومات. طبعا بدك تيجي على كأس العالم 2022 بدك تعرف وين تروح. المباراة كلها ساعة ونص، زين وبعدين؟ حاحكي عن انجازات حققتها قطر، قطر حبيت وكانجازات برضه حققوها افراد. قسما بمن رفع السماء، قسما بمن نشر الضياء. قطر ستبقى حرة تسمو بروح الأوفياء. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات، أقوى برنامج معلومات في العالم. ردوها علينا ان استطعتم. محمد ليش قاعدين نصور الحين؟ الموسم الثالث ولا شو الموضوع؟ المفروض انه خلص الموسم الثاني، والموسم الثالث قلنا انه في عليه تحدي اللي هو ورب الكعبة ما يبدأ الموسم الثالث إلا إذا وصلنا المليون. عفو الله الرحيم. حلف الزلمه، حلف يا جماعه. اشتركوا يا جماعه. نوصل المليون بعدين نسوي الموسم الثالث. طبعا لذلك شو جايين نعمل اليوم معناته؟ هذه حلقة خاصة بمناسبة اليوم الوطني القطري، بما أن هذه القناة اللي إن شاء الله في يوم من الأيام راح تكون من أقوى القنوات العربية والعالمية تبث من وين؟ من قطر، فكان واجب علينا أن نطلع بهالفكرة الجميلة، نخصص حلقة عن هذه الدولة المعطاء. ولأنه يا جماعة بنعيش حاليا بطولة كأس العرب وأجواءها المجنونة الرائعة في جماعة العرب جميعا هنا في دولة قطر. وبكرة راح نقول مبروك، لأنه بكرة راح نعرف مين بطل كأس العرب يا جماعة. ولذلك يا جماعة اللجنة المنظمة لبطولة كأس العرب وكأس العالم وضعت المباراة النهائية يوم 18 ديسمبر، وهو ما يوافق اليوم الوطني لدولة قطر. وخذ الأقوى، بل نهائي كأس العالم 2022 سيقام يوم 18 ديسمبر. سمعنا اسم قطر وايد في الفترة اللي فاتت، بنسمعها بشكل يومي في 2022 بسبب الحدث العالمي اللي راح يصير اللي هو كأس العالم. وأنا يا جماعة كمحمد عدنان عشت 23 سنة من حياتي في دولة قطر، درست هون كل مراحل الدراسية، بل تخرجت من جامعة قطر كذلك وعملت فيها، وانطلقت في قناتي اليوتيوبية هنا من دولة قطر وجهة الإعلام والإعلاميين. يعني إذا أنا عندي 5 معلومات اليوم فمحمد بعد عنده 5 معلومات، ودائما احنا ما ننسى ان في تلاحم كبير بين الحكومه والشعب وبين المواطنين والمقيمين، واتوقع شفتوا هالشيء في الكيمستري اللي بيني وبين محمد عدنان رسميا. وطبعا لانها حلقه خاصه بس خلونا نتذكر ما في كذبه ما في كذبة، طبعا ما في كذبة، وما في تقييم. طب لحظة يا عبد الله، حلقة خاصة من دون لا تقييم ولا معلومة كذب، طب والجمهور ما راح يكسب شيء يعني اليوم؟ $1000 كيف لمين؟ ما في كذبه. طب لمين؟ اي حد بيكتب لي انجاز قطري احنا ما ذكرناه اليوم اكتبه في خانه التعليقات في الانستغرام QQQ، وبتوصلك $1000 لعندك وين ما كنت، فوق اي ارض وتحت اي سماء. طيب يا جماعه، لما جينا بدنا نعرفكم على قطر في حلقه اليوم قلنا لازم نخترع طريقه جذابه وممتعه جدا لكم كمشاهدين. فاحنا قلنا ما راح نجيب لكم معلومات تاريخيه والكل يعرفها، لا، حلقه اليوم بيكون فيها حماس، بيكون فيها انجازات وارقام قياسيه سواء عربيا او عالميا، راح تستمتع وراح مستغربين الناس الحين شو بتبون 10 معلومات فيها انجازات على قطر اليوم بتعرف قطر اكثر. اتحدى اذا في برنامج يوتيوبي او على التلفزيون قدم قطر بالطريقه راح نقدمها اليوم، ردوها علي ان استطعتم. استمتعوا في اليوم الوطني. قبل ما ننطلق في معلوماتنا وقبل الحجره ورقه مقص، بكره اليوم الوطني، قطر في يومها الوطني او قبل اسبوع حتى من اليوم الوطني فعالياتها ما توقف، مهرجانات وفعاليات واحتفالات الناس تستمتع فيها. واتوقع يا عبد الله مش بس البيت القطري سيكون مستمتع بفعاليات اليوم الوطني، فقطر حاليا يا جماعه مليانه عرب جاوا ليتابعوا بطوله كاس العرب. نعم. الجميع استثناء في هذه السنه سيستمتع بفعاليات اليوم الوطني. طب يا عبد الله اختبر لك، انا بعرف انه كل يوم وطني له مسمى صح او سلوغان صح؟ شعار شو نعم. شو شعار هذا؟ السنه هذه مرابع الاجداد امانه، ودائما ما تكون الشعارات مستوحاه من كلمات المؤسس. من كلمات المؤسس نعم. الشيخ جاسم بن محمد الثاني. ومن ضمن الشعارات يا محمد يمكن تخبر انت في السنين اللي فاتت مثلا نعم. نحمدك ذا العرش، المعالي كايده، بتذكر قطر صح. ستبقى حره، ومن كلمات الشيخ تميم ابشروا بالعز والخير. والشعار هالسنه مرابع الاجداد امانه. لا محمد جد لا تنسى ان بكره وراك قوم الصبح. طبعا احنا متعودين ان كل سنه مع اليوم الوطني نقوم الصبح لان في اجواء الروعه مع المسير الوطني راح تصير. حنغطي ان شاء الله. ايوه تابعونا في حساباتنا في السوشيال ميديا. نعم صحيح. كورنيش الدوحه راح يكون في مسير خيالي كالعاده كل سنه. اعشق عروض الطيران، اعشق انا في الاجواء جو عشق الاجواء. لا انا جو الدبابات. بس عبد الله بتحكي قوي الان في حجر ورقه مقص، اغلبك وانت قطري وابدا المعلومه الاولى في الحلقه عن لا قوي. بس بالعكس هذا التلاحم بين المواطنين والمقيمين. حجر ورقه مقص. القطري فاز. معلومتي الاولى يا محمد بيكون فيها فلوس كالعاده. قطر هي الدولة الأولى عربيا ومن أعلى الدول عالميا
كمتوسط دخل الفرد. صحيح. ولله الحمد. والمواطنين في قطر الماي فور فري، صحيح. الكهرباء فور فري، التعليم فور فري، الصحة والصحة فور فري. تعرف يا عبد الله انه احنا كمان كمقيمين تعرف كم ندفع في قطاع الصحة الحكومي؟ 100 ريال فقط في السنة. 100 ريال فقط في السنة تخولك الدخول لمدة سنة كاملة لكل المستشفيات والعيادات الحكومية. ردها علي إن استطعت. كل المستشفيات الحكومية؟ كل شيء حكومي ب 100 ريال فقط رسمي. تعرف يا عبد الله يمكن تقول المستشفيات الحكومية يا محمد يعني مش لا أخطأت، إلا قطر استثناء في هذا. المستشفيات الحكومية في قطر والعيادات الأجهزة اللي فيها جبارة جبارة جدا، أقوى من الخاصة في دول أخرى. دولة قطر شبه جزيرة. المياه من 3 جهات. وربي كان درست في الاجتماعيات. صحيح. مساحتها 11,000. اي اسالني انا قوي في وربي كان اسالني انا 11,500 كيلومتر مربع. كفو. لانه فلسطين 27,027 كيلومتر مربع. عدد سكان قطر انا هذه رسميا 27,000 اوكي. عدد سكان قطر على فكره تقريبا 3 مليون نسمه. 3 مليون نسمه صحيح. رسميا 3 مليون نسمه. نعم. هاي بس حبيت كذي بس ابلش فيها. اسمع الحين معلومتي. متعني. قطر يا محمد على حجمها الصغير هي ثالث اكبر احتياطي غاز في العالم. انا بقول لك ليش عندهم ثالث اكبر احتياطي غاز في العالم؟ لانه عندهم اكبر حقل غاز في العالم. اللي حقل غاز الشمال. والله انا دارس بس اعطيك عنه معلومات. هذا حقل غاز الشمال تبع الغاز هذا الجبار. تعرف يا عبد الله انه هذا ياتي في عمق تحت الماء 70 متر، وبتعرف انه مساحته 6,000 كيلو متر مربع. بالك بس غاز؟ ثالث عشر رقم 13 في العالم كاكبر احتياطي نفط. يعني مو بس غاز، قطر دولة صغيرة كمان بالنفط. قول ما شاء الله، قول ما شاء الله، قول ما شاء الله، ما شاء الله، قول ما شاء الله. على بالك بس غاز ونفط. شو في كمان؟ شو ضال كمان؟ احنا شلون نعيش؟ ماي. طيب نقدر نعيش بدون ماي؟ اوكي. اكبر خزان للماء صالح للشرب طبعا. ايوه. كهرماء سوته. اوف ما شاء الله. في العالم اكبر خزان ماء للشرب في العالم. يا الهي الرحيم. سعة الخزان؟ ايوه 2300 مليون جالون. 2300 مليون. لحظة شوي، 2000 يعني 2 مليار. يعني 2 مليار. لا بس بطريقة أخرى. أنا لما أشتري مية زمزم في مكة 5 جالون، هذا 2300 مليون جالون. ودخل كتاب جينيس للعلم. اسمع يا عبد الله، كنفسي أقيمك تقييم جبار جدا. المعلومة الماضية تجبرت يا عفو الله، ولكن أنا في ماذا أبرع؟ في إيش ببرع أنا؟ وين جبروتي في الحياة؟ في الرياضة وكرة القدم. ولما نحكي عن قطر يا عبد الله، معلومتك الثانية عشقي. حلو. أنا همتعكم يا جماعة، أخذكم رحلة إلى كأس العالم 2022. دام قال رحلة يعني معلومة مدتها 10 دقائق. لا والله سريعة كالبرق الخاطف. اسمع واستمتع. اسمع واستمتعوا. يلا. شوفوا يا جماعة، أول شيء قطر فازت بتنظيم كأس العالم في 2/12/2010 لما سيب بلاتر رئيس الاتحاد الدولي السابق اللي كنت أخدم فيفا فتح ايوه يوم قال شو حكى؟ ذا وينر تو اورجنايز صح؟ ايه كنت احب اقلده. قطر حكى اوكي صح؟ اوكي. قطر فازت بالتنظيم على مين؟ على أقوى دولة في العالم. أمريكا. حلو والله اني اتذكر. فازت على أمريكا وأخذت التنظيم من أمريكا واستحقت استحقاقا لملفها الجبار اللي قدمته للعالم. صحيح. حلو. بدأت قطر تعد العدة لتنظيم كأس عالم استثنائية لا مثيل لها في التاريخ، وهي أول كأس عالم في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. هاي أول رقم قياسي أنت الحين رميته. أول رقم جبار. حلو. أول كأس عالم في منطقتنا العربية. فهو كأس عالم ليس لقطر. قطر عمرها ما قالت هذا كأس عالم إلي. صحيح. هذا كأس عالم لكل العرب لكم جميعا، كلكم بتتابعوني الناطقين بالعربية، كأس عالم لكم جميعا، وقطر فاتحة أبوابها لأنك تيجي تحضر كأس عالم هنا من قلب ملاعبها المونديالية. قطر يا جماعة ويا عبد الله جهزت 8 ملاعب مونديالية استثنائية. أغلبها شفناها وحضرناها. وشوف القوة وين؟ شوف القوة وين؟ قطر أكثر دولة استعدادا لكأس العالم وسلمت ملاعبها للفيفا مبكرا، بل خذ عندك أدهى وأمر. بتعرف إنه قطر هي الدولة الوحيدة في التاريخ اللي نظمت المونديال وبتقدر تحضر أكثر من مباراة في نفس اليوم. إيش؟ أنا جربتها في كأس العرب. خل استوعب هالمعلومة شوي. أحضر أكثر من مباراة في نفس اليوم. يعني لو في مباراة الساعة 4 والساعة 7 أقدر أنا كشخص أحضر المباراتين. امسك إيدي بسرعة، امسك إيدي. لحظة شوي. امسك إيدي ارفعها. حضرت في كأس العرب 3 مباريات في نفس اليوم. اي والله صح. الحين قاعد استوعب. لحظه شوي. في روسيا المناطق بعيده. اوكي. ولا دوله في التاريخ نظمت بطوله لفيفا تقدر تحضر اكثر من مباراتين في نفس اليوم. حلو. الا اذا رئيس الاتحاد نفسه يركب طياره من هذا الملعب يطير للملعب الثاني. أيوة. انا بتكلم عن ناس عاديين، مشجعين عاديين بيقدر يترك مباراه ينتقل للمباراه الثانيه يحضرها. وكاس العالم في قطر يا عبد الله ستكون اول بطوله كاس عالم في التاريخ
تنظم في فصل الشتاء. في الشتاء. في الشتاء مش في الصيف. وستنطلق البطولة يا جماعة في 21/11/2022. سجلوا عندكم الآن على الرزنامة. والمباراة النهائية ستكون يوم 18/12. يعني بعد 365 يوم، بعد سنة بالضبط. بالضبط نعم. يا جماعة سنحتفل ببطل كأس العالم 2022. طبعا تتمنى ان يكون فرنسا صح؟ طبعا اتمنى ان يكون منتخب فرنسا، اذا ما كانت فلسطين ان تكون فرنسا يعني. ايه؟ ولذلك يا عبد الله جياني انفانتينو رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم على لسانه، ما بدي احكي على لساننا احنا العرب، على لسانه هو رئيس الاتحاد الدولي، ماذا قال اكثر من مرة في اكثر من لقاء؟ قال قطر ستنظم افضل بطولة كأس عالم في التاريخ منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 33,000 عام. انت جاهز؟ صراحة انا خايف من شيء واحد. ايش هو؟ انا دائما حتى بما ان انت كروي ممكن توضح لي اكثر. ايش هو؟ صراحة يعني ايش؟ دائما اخاف ان قطر تطلع من الدور الاول؟ اي طيب اول شيء في كأس العالم عبر تاريخها الدولة المنظمة خرجت من الدور الأول مرة واحدة بس، اللي هي في جنوب أفريقيا 2010 طلعت، جنوب أفريقيا ضعيف جدا طلعت من الدور الأول، وقطر أعادت العدة مش من الآن بحيث هذا المنتخب يذهب بعيدا في كأس العالم، لا، قطر يا سيدي في 2005 أطلقوا أكاديمية اسمها أكاديمية أسباير للتفوق الرياضي. صوب بيتنا حلو. تعرف هذه الأكاديمية؟ زرناهم. هذه الأكاديمية أنا وياك زرناهم، بس في ناس زاروهم قبلنا. بيليه ومارادونا الاثنين زاروهم في الافتتاح في 2005 وشاهدوا الاثنين وقالوا حلو هذه اقوى اكاديميه رياضيه شفناها في حياتنا. هذه الاكاديميه وابنائها اللي كانوا يدرسوا على مقاعد الدراسه فيها هم الان ابطال اسيا وهم من سيمثلوا قطر في بطوله كاس العالم 2022. ردها علي ان استطعت. بدع. قلنا احنا حلقتنا عن ارقام قياسيه، نعم. عن انجازات. نعم. اقوى وافضل طيران في العالم الخطوط الجويه القطريه او مثل ما نسميها القطريه. كم مره فازوا بافضل خطوط طيران في العالم؟ اجاوب استاذ. ايش رايك؟ حافظ الدرس؟ خمسة غير صحيح. 6. أخذوا 6. اخذوا السادسه؟ وما في اي شركه ثانيه سوتها من قبل. سكاي تراكس، جوائز سكاي تراكس عرفتها؟ الجوائز العالميه اللي بتصويت الجمهور. محمد الناس بتقول نحن نجامل. يا اخي ما ادري، اي حد جرب القطريه بيعرف انا شخصد. ترى على فكره الفوز هذه يرجع لاكثر من امر. نعم. يعني مو بس والله شكل الطياره، مو بس والله المضيفين، الخدمات، مو بس الاكل، لا، هذه الامور كلها. صحيح. يعني الايكونومي كلاس، نعم، البزنس كلاس، رجال الاعمال، صحيح طبعا، الاكل، صح، صاله الانتظار، الضيافه، كل الامور هذه. احكي لك حاجه يا عبد الله بصراحه في الفتره الاخيره اجى الى قطر في فتره كاس العرب كثير من المشاهير والمؤثرين في مواقع التواصل الاجتماعي. اول مره يجربون والله كلهم اجمعوا بكلمه واحده: عمرنا في حياتنا ما ركبنا طياره كما القطريه. فازت انا ما بدي اذكر اسامي، ترى اتذكر والله ما بدي اذكر اسماء. لا ما بدي اذكر اسماء. حكوا لي اقوى طيار ركبناه في حياتنا، وانا وياك طلبنا. وفي ناس كانوا جايين من امريكا. وفي ناس جايين من امريكا، صح، من كانوا جايين من امريكا. فرانسيسكو. المهم إيه؟ الشاهد وين؟ انهم الجميع اجمع لانه الخطوط الجويه القطريه شيء مختلف، تجربه مختلفه تماما، وانا وياك سافرنا عليها كثير. يا جماعه الخطوط الجويه القطريه شيء مختلف والله تماماً. العظيم ما نستغرب انها تفوز 6 مرات، يعني باقي مره يتعادلون مع ميسي. صح. طيب عبد الله، معلومتي الجايه من حياتي انا وانت، بتلاحظ كثير يا عبد الله اني بقول لك وبعتب عليك كثير انه انت كثير ماخذ الامور يعني ايزي في الحياه، كثير بلاقيك فاتح مكتبك، بتترك تليفوناتك، بتترك باب السياره مفتوح، بتلتهي بالتليفون. شكل معلومه عن الامان. أيوة. عن السيفتي. ولذلك بقول لك انا كثير مأمن على روحك يا عبد الله، فانت شو بترد علي وبتحكي لي؟ الحمد لله احنا في قطر. هل تعلم يا جماعه انه قطر هي ثالث اكثر دوله في العالم امانا، مصنف عالميا ثالث اكثر دوله في العالم امان بعد ايسلندا رقم 1، واثنين الامارات العربيه المتحده. ولو ان هذه عادات خاطئه واتمنى ان انتم ما تسوونها، والله العظيم نترك باب البيت مفتوح. نعم. انزل الجمعيه حزات السياره مو مفتوحه، لا شغاله صح والله، السياره شغاله صح والله، وهذه عادات نتمنى ان احنا ما نسويها، لكن هذا واقع. الامان في قطر ورحنا دول اخرى وشفنا بعيننا اشياء اخرى. يا عمي في دول ما يمديك تحط الجوال هني، يا شباب جوالي وين راح؟ صحيح والله. دائما احنا نقول نعمه الامن والامان، دائما ندعي ان الله يديم الامن والامان، ترى شيء والله العظيم ما تحس فيه الا اذا جاك موقف مثلا في دوله ما. تبي عبد الله في حاجه تذكرتها الان، مع انه ما لها دخل بالامان، بس على الجنب هذه لطيفه من اللطائف. بلاقي انه الاكل في قطر الذي اكل في العالم. قول لي ليش؟ كل شيء صح. ليش؟ لانه قطر فيها كل جنسيات الدنيا، وكل جنسيات الدنيا متوفرين لها مطاعم، يعني في مطاعم من كل الدول، كل دوله لها مطعم صيني، مطعم تايلندي، مطعم كويتي، موجود، مطعم. فبالتالي كل مطابخ الدنيا موجوده امامك. يعني مثلا اكلنا الشامي او اكلنا الفلسطيني، خلينا احكي، يبدع في احلى المطاعم، صح، من احلى المطاعم، بس موجود هون زي ما موجود في فلسطين. الاكل الصيني عندنا افخم مطاعم بالضبط، الهندي احلى المطاعم بالضبط، كل شيء، كل امريكي، كل شيء. ما تحيعيشوا هاي التجربه الناس اللي بيحضرونا حاليا لما يجوا على كاس العالم 2022 راح يلاقوا اللي بدهم اياه. تذكروا ان احلى اكل في العالم ترى والله جد بتلقونه في قطر بسبب التنوع طبعا.
ما تكلمنا عن الاعلام. اعشق الاعلام. من وين لوين؟ اعشق من وين الإعلام. لوين؟ اعشق الاعلام. احنا ايش قاعدين نسوي الحين؟ احنا نعتبر من الاعلام. اعلامي. اوكي حلو. احنا في الاعلام في النهايه. منصه اعلاميه صحيح. تعال اعطيك اقوى المنابر والقنوات الاعلاميه على مستوى الوطن العربي هي تبث في قطر. موجوده هون صحيح. نعم صحيح. مثل اعطيني مثل على طول انقزت في مخك اللي هي قناه الجزيره. الراي والراي الاخر. مهما اختلفت مهما اتفقت هي من اقوى القنوات العالميه صحيح. في الاخبار، وكقناه اخباريه عربيا هي رقم واحد، هي اكثر قناه اخباريه تدخل الى البيوت. ومتاكد ان في العالم هي تنافس في التوب 3، بس انا ما رجعت طب لهالاحصائيات. انا هعطيك معلومه ثانيه قويه جدا. طالما تتكلم عن الجزيره السياسيه خذ مني معلومه جباره. هل تعلم انه اقوى قناه اعلاميه رياضيه في الشرق الاوسط وشمال افريقيا تبث من قطر وانطلقت من قطر؟ خذها مني بس سامح له، بما ان الحلقه عن قطر بسمح له. خذ المعلومه مني. سبورتس العملاقه البنفسجيه يا جماعه، اقوى منصه اعلاميه. بما اني كنت اشتغل فيها وانت كنت تشتغل فيها، صحيح. لازم يكون لها ذكر. مش بس هيك، حتى قناه الكاس تعتبر من اقوى القنوات العربيه. لا محمد خذ معلوماتك كلها ترى يا رب. اوكي لا خذها كلها. فتح اوكي كمل فتحت الموضوع. والله العظيم كمل. قناه العربي كمل. قناه قطريه وتبث بجوده ورب عاليه الكعبه جدا. ان هذه معلومتي. ما شاء الله عليك انت فاهم في الاعلام وفاهم في القنوات، بس هذه معلومه تبيها اشترها مني والله العظيم ببيعها والله. ما ادري والله اكمل ولا اكفل الكلام اللي قاله محمد عدنان. قال لي معلومه كلها باقي بس قناه الكاس وقناه الريان وقناه قطر كقنوات قطريه طيب يعني. صحيح، هاي تكملت. وغيرها طبعا من القنوات او من الاذاعات. يعني انا لما اقول قناه الجزيره طبعا هي مو بس اخباريه، قناه الجزيره حتى مع ان في بي ان سبورتس ترى الجزيره الى الان تبث اخبار رياضيه مثلا. الى الان في اللي هي قناه جيم مالت الاطفال من احلى القنوات. انت عندك عيال يتابعونها يحبونها قناه جيم، هذه اسمها جيم صح؟ صحيح جيم. قناه جيم مش بس قنوات يا عبد الله، حتى اعلاميين. يعني قطر فيها كوكبه من اقوى الاعلاميين العرب الموجودين هون، المقيمين هون موجودين. هذا شيء بديهي، قناه قويه اعلاميين اقوياء، ولذلك بيطرحوا كثير من الدورات يا جماعه، فبامكانكم تيجوا تحضروا دورات هؤلاء الاعلاميين الكبار اللي بيطرحوها. تعالوا الجزيره صح. وحتى في مجال الاعلام قطر فيها ارقام قياسيه. اتفق. عبد الله، هل الاعلام فقط تلفزيون؟ لا والله، فالسوشيال ميديا مجال. هاي معلومه ولا قطع؟ معلومه مني رسميا الان. معلومه وقويه وخذها مني. هل تعلم يا عبد الله انه اقوى قناه يوتيوب في العالم تقدم محتوى كره قدم انبثقت وانطلقت؟ محمد عدنان اعطيني يدك. لا تستاهل والله. ترى لحظه شوي، ورب الكعبه انها معلومه صحيحه. يعني بمعنى اخر يا جماعه، نعم احنا بنقدم في محتوانا في كره القدم يا جماعه ما مشاهداته ولايكاته واعجاباته والتعليقات والانتراكشن والتفاعل اعلى من قنوات جباره في كره القدم. قناه برشلونه، قناه ريال مدريد، لا ليغا، الدوري الانجليزي، قنوات عالميه. هذه القناه تعتبر قناه قطريه. وين محمد عدنان موجود؟ في قطر. من اتاح لي المجال؟ قطر. ترى رقم قياسي والله العظيم. طب خذ رقم قياسي عن هذا البرنامج. ايش برنامج تحدي المعلومات؟ تحدي المعلومات دخل التوب 10 في اليوتيوب، مع ان القناه كم عمرها؟ ما صار 6 شهور 6 7 شهور ما صارت سنه. دخل في التوب 10 كاقوى القنوات او اقوى المحتويات في اليوتيوب في الشرق الاوسط وشمال افريقيا كقناه ناشئه. عبد الله اعطيك معلومه عن قناتك يمكن انت ما بتعرفها. في تطبيق يا عبد الله بيعطي احصائيات قنوات اليوتيوب في العالم. أيوة قول لهم تكفى. ادخل فايت، امسك اي قناتين وادخل فايت بينهم، اختار هذه القناه واعمل كومبير بينها وبين هاي القناه واعمل هاي البرنامج، هاي اسم البرنامج شباب. هل تعلموا يا جماعه، واعملوها وجربوا، انه قناه كيو هذا البرنامج يا جماعه هو اعلى قناه انترست في العالم. ردوها في العالم حسب علمنا صراحه. نزلوه مع اي قناه، دخلوه مقارن مع اي قناه. ممكن قناه تحدي معلومات مثلا امام مستر بيست تخسر، تحدي معلومات ممكن يخسر امام مستر بيست يا جماعه الجبار، بس مع ذلك في خانه لا يخسر فيها تحدي معلومات ابدا، الانترست يا جماعه رسمي الاعلى في العالم. بصراحه حبيت معلومتك محمد، ولو انه يمكن البعض على بالهم ان انت والله لانك تحب نفسك فقلتها. لا هذه ارقام قياسيه واقعيه. لا العفو، استغفر الله، مش المقصود هذا ابدا، ولكن الفكره هو ان تنزل الناس منازلهم. واحنا طالما نتكلم عن قطر فاحنا بنفخر، قطر تفخر كذلك بانه هذا البرنامج طلع من قطر، هذا البرنامج طلع من قطر، واني انا برنامج انا طلعت من قطر يا جماعه. بل انا سعيد جدا انه برنامج تحدي المعلومات سبق ابو قلتها انه برنامج تحدي المعلومات قدم يوتيوبر قطري للوطن العربي وحبيتوه وشفتوا انه لا والله في معلومتي الجايه يا محمد. عن ايش؟ انت ما شاء الله عليك حتى الاكل تكلمت عنه. على الهامش هيك على السريع. خلينا نتكلم شوي عن السياحه في قطر. طبعا بدك تيجي على كاس العالم 2022 بدك تعرف وين تروح. المباراه كلها ساعه ونص، زين وبعدين بدك تقعد في الفندق بدك قاعد في الغرفه. ايش جوه؟ لا انا الان بسم الله الرحمن الرحيم انا اجيت على كاس العالم 2022. انا جاي اسمع جاي من فلسطين، انا جاي من فلسطين بدي احضر كاس او من فرنسا، جاي احضر كاس العالم 2022. لابس جاكيتك؟ لا برد والله. صح كاس العالم. اوكي صح حلو. معلومتي هذه فيها شويه كذي عن السياحه وفيها ارقام قياسيه، ما راح ننسى ان احنا وعدناكم بارقام. حلو. دوله قطر كنسبه وتناسب بالنسبه لحجمها اكثر دوله فيها مجمعات. يلا خذ
قياسا على مساحتها. شوبينج مولز قياس على مساحتها النسوان تكفى بدون شباب للشباب. النسوان حيكيفوا النسوان. متابعين توتال متابعين بدون ما ارجع للجوال سجل معي هاي اللي بدون تسجيل ولا تركيز. عيدين ولا عيد واحده؟ لا اكيد يدين. فيلاجيو مول هي واحد. لاند مارك هي اثنين. جلف مول هي ثلاث. ازدان مول هي أربعة. كيو مول هي ستة. قطر مول اوكي. دوحة فيستيفال سيتي اوكي. قريبا فوندوم بيكون اكبر مجمع في قطر بلس الله. فوندوم. أوكي. نعم هذا شيء واو بيكون في لوسيل شيء واو سيتي سنتر ستة قلب المدينة صحيح. المول ذا مول اسمه ذا مول الاخضر. خلاص هاي 10 والله العظيم في اكثر. عشان خلاص هذول يا جماعه على فكره والله في أكثر. على فكره بينهم بين كل واحد والثاني 5 دقائق. ايش؟ قريب ال40 او فوق ال40. شوف لدرجه ان انا ما بغيت ابالغ واقول كل المجمعات هذه 10 والله بدون ما اسجلهم يا شباب. شوف جداول المجمعات اللي انا قلتها اصبر شوي سجل عندك. ايش في كمان؟ كتاره الحي الثقافي كتاره. انت كشخص في قطر شو تسمي كتاره؟ المكان العجيب هذا شو تقول عنه؟ هو شنو شوبينج مول؟ لا وين تصنفه؟ عبارة عن تجميع التراث وثقافة ومسارح وحفلات ومطاعم وكافيهات. صحيح وتمشاية وشاطئ جبار ومطاعم خرافية ومطل مخيف يطل على المدينة من جهة وعلى شاطئ البحر من جهة. اللؤلؤة هاي مو بشوبينج مولز، ركز اماكن حلوه تروحها في قطر مو بشوبينج مول. اللؤلؤة عبارة عن مدينة على بحر مدفون. ايش دفنوا بحر. هي مدينة سكنية صحيح وسياحية صح وراح تلعب فيها بعد ميجابوليس. مشير بقلب الدوحة. هذا مشروع جبار يا نعم. بيي. لما جيت مشير في 98 كانت فنادق شيء واو والان شيء ما كان في شيء نعم الان كان سوق قديم شيء مخيف. فيها مطاعم جبارة فنادق روعة فيها دوحة كويست. لحظة شوي ركز اني قاعد اقول لك شيء في شيء قاعد اقول لك شيء في شيء. دوحة كويست فيها رقمين قياسيين دخلوا كتاب جينيس. شنو دوحة كويست؟ لحظة شوي. مدينة ملاهي مغطاة يا جماعة حتى تكون صالحة للعب بالذات في فترات نعم. السنة بالذات في الحرب تشتغل عليها. فيها دوحة كويست يا جماعة رقمين قياسيين عالميين جينيس ريكورد موجود في الكتاب. رقم 1 أطول رولر كوستر في العالم، يعني أطول قطار موت في العالم مغلق موجود فيها. رقم تلعب عنده لعبناها تخوف خلكم جاهزين. تلعب بتلاقي جينيس ريكورد موجود جبار جدا. صحيح. وفيها أعلى برج سقوط حر في العالم يا جماعة مغلق. يا عفو الله ما أجمل مدينة ألعاب متكاملة خيالية. طيب لوسيل ما بقول لك إنها مكان سياحي ولكن أنت تدري من المدن الجديدة. أعطي معلومة ملعب نهائي كأس العالم صحيح. يعني بعد سنة يا جماعة نهائي كأس العالم في لوسيل. من سيرفع كأس العالم يوم 18/12/2022 سيكون في استاد لوسيل أكبر ملاعب المونديال أمام 80,000 متفرج. ليش حطوا ملعب المباراة النهائية في لوسيل؟ لأنها مدينة ومشروع مخيف جدا. مدينة جديدة روعة تمشاي شيء عجيب. تكلمنا عن مدينة ملاهي مغطاة صحيح. زين مدينة مائية بما ان احنا الاغلب اجواء حارة وكذي فالناس يدورون على مدينة مائية. طبعا. هاي نصيحة بس حق اخواننا السعوديين وهم جايين الدوحة طريق بر. بسامرة عندك. أيوة. قريب بسامرة. شو في؟ ديزرت فولز ما رحناها انا وانت الى الان. احنا انا وانت ضعاف لازم نروح. لا والله لازم نروح. مدينة مائية. ادعونا طيب يا جماعة والله ادعونا بنروح ببلاش بنحط لكم اياها والله بنصورها. واذا انت راعي سيكل الدرجات الهوائية هذه في لها اطول مسار. هاي بعد رقم قياسي اطول مسار لدرجات هوائية في العالم. اطول مسار. معلومتي الجاية عبد الله عن انجازات قطرية في عالم الرياضة. حاحكي عن انجازات حققتها قطر حبيت. وكانجازات برضه حققوها افراد. يعني مثلا كانجاز مثلا لدولة قطر، دولة قطر بطلت كأس آسيا 2019 بأرقام استثنائية لم تسبقها في التاريخ أي دولة أخرى. كرة القدم هي بطلت كأس آسيا 2019 في الإمارات. الهداف كان من عندهم اللي هو معز علي وهذا أعلى رقم سجله في التاريخ لاعب في بطولة واحدة 9 أهداف ضرب رقم علي دائي الأسطورة الإيرانية واعلى لاعب عمل اسيستات يعني عمل صناعة أهداف في بطولة واحدة اللي هو أكرم عفيف. كذلك قطر هي بطلة كأس العالم للشباب 2014 في ميانمار. هذا الجيل نفسه اللي اخذ كاس اسيا 2019. ليش انا ما اعرف المعلومه اصلا؟ لا وقتها صار ضجه كبيره بس نسيت لانه اجى كاس اسيا فانساك الانجاز. ممكن كان الانجاز الاكبر. قطر يا عبد الله كذلك عندها انجازات مثلا على مستوى الاولمبيات. بس عفوا المعز علي سجل في كم قاره؟ حلو كثير احسنت. المعز على فكره هو اول لاعب في التاريخ يسجل في 3 بطولات قاريه مختلفه في كاس اسيا وفي كاس امريكا الشماليه اللي هو الكونكاكاف وفي كأس أمريكا الجنوبية في 2019 في البرازيل. كإنجازات مثلا في بطولة الأولمبيات اللي تعتبر أكبر بطولة تظاهر رياضية في العالم غير كأس العالم. برشا بنقز هني برشا مثلا اللي هو البطل العالمي في الوثب العالي عنده برونزية في 2012 في لندن، فضية في 2016 في ريو دي جانيرو والذهب في 2020 في طوكيو. تخيلت
تخيل انت، تخيلت القوه، تخيلت القوه. انت تدري وين البرونزيه؟ البرونزيه في لندن في تدري انها 2012 صارت فضيه؟ يبي لك ابديت. حولوها من برازيل تو الحين من فتره بسيطه صارت فضيه والله. ليه؟ اكتشفوا ان منشطات اللاعب اللي ما تحكي تدري. جد والله؟ اي ورب الكعبه. والله ما عندي خبر. بس كذلك قطر في طوكيو 2021 حققت ميداليتين 2020. اللي هي بطولة 2020 بس طوكيو اسمها 2020 التي أقيمت في 2021 بسبب كورونا. حققت ميداليتين ذهبيتين لأول مرة في تاريخها. معتز حقق في الوثب العالي، والنجم البطل فارس إبراهيم في رفع الأثقال حقق الميدالية الذهبية كمان. وعلى فكرة في طوكيو 2020 أول فريق عربي يحقق ميدالية برونزية. صح، كتيم كفريق. عمرنا العرب للأسف ما حققنا ولا ميدالية كتيم كفريق. قطر عملتها في الالعاب الجماعيه. كرة نعم. الطائرة الشاطئية. في كرة الطائرة الشاطئية قطر حصلت على الميدالية البرونزية في طوكيو 2020، واخذنا برونزية على فكرة في 2012. الشخص المختلف، انا بسميه الشخص المختلف الفريد من نوعه اللي مش ماخذ حقه اعلاميا عربيا للاسف، ناصر العطية. ناصر العطية يا جماعة كلكم تعرفوه كسائق راليات، وهو بطل رالي دكار 3 مرات. صحيح. 3 مرات بطل رالي دكار، الأول عربيا والثالث عبر التاريخ. 3 رالي دكار. ناصر العطية يا جماعة يقدس يمجد في الأرجنتين وفي دول أفريقيا وفي أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، ولكن هذا الشخص فريد من نوعه. هل تعلم إنه مش بس سائق راليات؟ مش بس سائق راليات، رماية. يا برونزية. جاب برونزية في 2012 في لندن. والله توني. جاب برونزية. ايش دخل؟ رامي وسائق جبار. تخيلت انت؟ تخيلت؟ إيه. ولذلك قطر في المجال الرياضي طغت، نجحت، حققت نجاحات مبهرة جدا، سواء كفرق تلعب باسم قطر او كافراد او كفرد. طبعا هاي كلها كوم ومعلومة كاس العالم انت اوريدي اللي نقلتها، فيعني في اوريدي اضافات ثانية. نعم. والله حبيت يا محمد صراحة اسلوب ان انت تقول حققنا طبعا. يعني انت كمقيم عايش نفس شعور المواطن بالضبط 100%. حتى اصلا لازم اي مشاهد لنا عربي يقول حققنا، يتكلم بلغه الضمير نا، لانه هذا انجاز برجعوا ليس لقطر يا جماعه، انجازات قطر ليست لقطر. لكن فكر انجازات لكم بس، وربي كمان انجازات لنا كمان احنا كعرب. ودائما اصلا دوله قطر لما تتكلم عن انجازاتها تتكلم باسلوب ان هذه انجازات عربيه، هذا الانجاز صحيح. للعرب، هذا للعرب، كاس العالم للعرب مثلا. صحيح. احسنت 100%. آخر معلومة عندي يا محمد، حبيت إني أختم فيها معلوماتي اليوم. أيوة. بما أن الحلقة خاصة باليوم الوطني القطري، وبما أن الحلقة فيها عن دولة قطر. أيوة. فحبيت إني أخصص معلومة عن حاكم قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. اوكي محمد، صح ان الشيخ تميم هو امير بلدي انا. نعم. ولكن للامانه هو شخصيه استثنائيه. صحيح. ولازم اني اخصص له معلومه اليوم، مش لاني قطري، لا، لان شخصيه عربيه حاكم عربي يستاهل ان تكون له معلومه خاصه. ثقفنا بالشيخ تميم. يلا يا عبد الله متعنا. هل تعلم ان الشيخ تميم هو اصغر حاكم عربي؟ ورب الكعبه اللي بعرف انا تخصصي الاعمار والمواليد. المشكله الرقم على عندك. هو مواليد 3/6/1980 فحاليا عمره 41 سنه. زين، هل تعلم انه خامس اصغر حاكم تولى الحكم في العالم؟ هذه قويه ولا اعلمها. جد والله. كان عمره 33 يوم تولى الحكم. صحيح والله في 2013 صح. دائما ما شاء الله الشيخ تميم، حتى احنا القطريين لما نشوفه في الصور نشوفه فارق في الطول. صحيح. واغلبنا ما شافه وجه لوجه. انا شفته وجه لوجه، سلمت صحيح. عليه في القصر، لان للعلم ترى في رمضان في الاعياد القصر ترى مفتوح. حلو. نروح ونسلم عليه، الشعب كلنا نروح ونسلم. حلو. طب فانا شفت طوله. كم طوله؟ وهي طوله 195 يا إلهي متر الرحيم. و95. طب أعطيك أنا معلومة عن طوله. هل تعلم إنه ثاني أطول رئيس دولة في العالم؟ أوكي، هذه بتعرفها ولا بتعرفها؟ هذه جديدة. ثاني أطول رئيس دولة في العالم، الأول هو حاكم صربيا ألكسندر فوتشيتش. كم طوله؟ 199 سنتي. الثاني رسميا الشيخ تميم بن حمد آل ثاني ب 195 سنتيمتر. طبعا يعني الحكام الحاليين عشان ما ترجعون للي قبل. نعم. لا محمد صراحه في حكمه في الموضوع ترى. لا اذا على العمر تدري انت اصلا في بعض الدول ما تسلم الحكم الا بعد ال 40 سنه. نعم. فلما الشيخ تميم يمسكها 33 وهو خذاها اوريدي من الامير الوالد الشيخ حمد، ما خذاها الا من ثقه وبراجعه عقله. يعني انت متخيل حلقه اليوم مثلا كل الانجازات اللي احنا قلناها اكيد الحاكم له سبب رئيسي فيه طبعا، وغير الانجازات اللي احنا اصلا ما ذكرناها. 100%. بهذا العمر هو مسكها عمره 33، الان 41 والانجازات ان شاء الله متواصله ما شاء الله. وطبعا الشيخ تميم تولى وايد مناصب قبل اصلا ما يمسك ولايه العهد او قبل ما يمسك الحكم. بالضبط، من هون هذه الخبره ما جت من فراغ. بالضبط 100%. خليني اقول لك هالمعلومه اللي تخص حياته الاجتماعيه. كم ولد وبنت عنده؟ يعني العيال ايش كثر ما شاء الله؟ كم؟ انا ادري ان في ناس يمكن حتى قطريين ما يعرفون بالضبط.
13 ولد وبنت. ما شاء الله. اكبرهم حمد. ليس الشيخ حمد، لا اكبرهم الشيخ المياسة. بس هو ابو حمد هو. نعم هو ابو نعم. حمد. اكبرهم الشيخ المياسة مواليد 2006 في البنات، واكبرهم في الاولاد الشيخ حمد مواليد 2008. شوف يا محمد، وانت تعرف اني انا من الناس اللي مو والله علشان بس لانه حاكم فانا لازم اني احبه مثلا، لا انت شوف مواقفه، سواء مواقف العربيه. احنا بطبع انا وياك اصلا بطبعنا بنقيم الانسان لفعله، لعمله، لشخصيته. تواضع يا رجل. في المطاعم تشوفه، في الايام الوطنيه ينزل مع الشعب. صحيح. احنا للامانه نشوفه كقدوه. نعم. يعني مو بش انه والله لانه حاكم ورهبه وخوف، لا بالعكس، التلاحم اللي صاير يوم يقول لك بين الحكومه والشعب واضح. انا اقصد فيها لما اقول الحكومه حتى الشيخ تميم مع الشعب. واضح صحيح. واكبر دليل على كلامي، لا تشوف كلامي انه والله كمواطن لحاكمه، شوف كلام الشعوب العربيه نعم. عن الشيخ تميم. انا مثلا اشهد بذلك، مثلا كشخص فلسطيني اعلم يقينا ان دوله قطر بقياده الشيخ تميم هي اكثر داعم للقضيه الفلسطينيه واكثر من يرفدها بالمال. يعني مثلا اعاده اعمار غزه دائما اكثر من يضع فيها ويضخ فيها دائما كانت دولة قطر بأوامر من الشيخ تميم بن حمد الثاني. وهون يا عبد الله طالما تكلمنا عن فلسطين وعن العمل الخيري الذي تقدمه قطر، خلي آخر معلومة عندي تكون عن العمل الخيري. البعض يرى إنه قطر مثلا ضخت أموال مهولة جدا في الانترتينمنت مثلا أو في أسلوب الحياة وما إلى ذلك. نعم. ولكن البعض يغفل إنه قطر من أكثر دول العالم ضخا للمال في الأعمال الخيرية، والمؤسسات الخيرية موجودة في قطر يعني وأنت بتعرف إيش في مؤسسات خيرية على رأسهم قطر الخيرية مثلا كثيرة. نعم. كثير، أو هيئة عمل التنظيم الخيري. وأنا جربت معهم تجارب كثيرة. نعم، أو هيئة تنظيم الأعمال الخيرية أو غيرها الكثير. ولذلك قطر تدعم وتنمي المشاريع الخيرية في كل دول العالم، فقط محليا وعالميا. يا رجل، هل تعلم انه قطر تضخ سنويا فوق المليار ريال فقط في العمل الخيري وتذهب لاصحابها ومستحقيها؟ وعلى فكره اغلب الامور هذه اللي تطلع كتبرعات ترى في لها دلائل، يعني احنا طبعا. اوقات في السوشيال ميديا مثلا نسافر مع قطر الخيريه ونصور الامور والتبرعات شلون وصلت، سواء تبرعات الناس او الدوله. صحيح. بصراحه يا عبد الله ارى انه افضل حكمه نختم فيها حلقتنا اليوم انه هذه الدوله الصغيره اللي الله حباها كل هذه الخيرات قد يكون الانجازات الحمد لله، قد يكون سببها الخير اللي بتقدمه لدول العالم واللاجئين والمستضعفين والمشردين وما الى ذلك. كل ما تقدم قطر فالله سبحانه وتعالى اعاده عليها امنا وامانا وما شاهدناه من انجازات. ان شاء الله. صحيح، الله يديم الامن ان شاء الله على قطر وعلى باقي الدول العربيه كلها والعالميه. ان شاء الله تكونوا يا جماعه استمتعتوا في هذه الحلقه الاستثنائيه الخاصه، وما تنسوا $1000 موجوده وشرطها فقط انك شو تعمل، شو يعمل؟ طبعا فولو كيو وتكتب اي انجاز لقطر احنا ما ذكرناه في صحيح. كومنتات الانستغرام. يعطيكم الصحه والعافيه، كل عام وقطر بخير، كل عام والدول العربيه كلها بخير، وان شاء الله انكم استمتعتوا بكاس العرب. شكرا للمنظمين، بدعتوا. ولا تنسوا يا جماعه تتابعوا نهائي بطوله كاس العرب رسميه من ملعب البيت. حكوا انه عبد الله موجودين هناك يا جماعه. تابعوا تغطيتنا في مواقع التواصل الاجتماعي، شاركونا في تغطيتين كبار بكره. اليوم الوطني كمسير الصبح والنهائي. نعم. ووايد فعاليات في قطر. لا تنسوا يا جماعه انكم تشاركونا على وسم تحدي المعلومات في التويتر. اكتب تحدي المعلومات تويتر، حط اللي بدك اياه واحنا ان شاء الله ناخذه ونحطه في بدايه الموسم الثالث او حتى في حساباتنا الشخصيه. ان شاء الله انكم استمتعتوا كقطريين وكمقيمين وكعرب، وكالعاده نقول لكم اهلا بالجميع في دوحه الجميع. وقطر تجمعنا. نراكم على خير. سلام.